هلا. هلا. شلونك؟ تمام، وانت؟ اليوم ايش عندك؟ اليوم عيد زواجي. اه، ان شاء الله خير، ان شاء الله خير. الله يسلمك. يعني شلون تريدين موديل؟ هاي المرة على ذوقك. اه. ايه. ما تتنحسين؟ لا لا، هاي المرة لإلك. اكيد؟ اكيد. ماشي مشكلة، يعني تسريحة بسيطة لازم. ايه، بسيطة. يعني simple اليوم. ايه. عيد ميلاد زواجك وكذا. ايه. فلازم تكون تسريحة بسيطة وناسبة. ايه. okay؟ okay. ماشي، ايش قالوا عنك؟ بالقاعة مع رفقاتك وهاي. حبوا الميك اب والشعر وسألوني عند مين، قلت لهم عند الكوافير بسام. اه، بالعافية، طلعت تجنني بوقتها. الله يعافيك، تسلم. ان شاء الله ارتاحيتي ببلدنا هنا؟ ايه، الحمد لله مرتاحة، بس ما رح ضلني هون. اه، وين راح تسافرين؟ رح روح على باريس. اه، ما شاء الله. ايه. باريس تخبل. ايه، لا هو حياتي انا هنيك يعني، وبيتي سيارتي كلياتي هنيك، يعني قليل هون، انا نزلت يعني مع جوزي زيارة. ها، ان شاء الله خير. ايه. ان شاء الله خير. ايه، ان شاء الله. هاي شنو؟ شو جابك؟ وين فرنسا وين باريس؟ طلعتي طباخة ماهرة.